شوط ينقضي وشوط يبدأ من جديد ليحمل لنا في طياته هذه المنافسات، هذه التحديات وهذه الانطلاقات. شوطنا السادس من مجموع أشواطنا الصباحية لهذا اليوم ينطلق على بركة من الله تعالى. إذن متابعينا الكرام يأتينا بافتتاح هذا الشوط وبهذه الانطلاقة، وهنا تواجد مطر بن محمد المسافري على أول المراكز وعلى أول الحضور. ثاني المراكز بهذه الاندفاع، بهذا التقدم وبهذا الوصول علي بن راشد بن خليفة الجاري على ثاني المراكز. ثالث المراكز الحضور والتقدم مبارك بن سلطان بن رفيسة الاجتبي على ثالث المراكز. ورابع المراكز بالحضور والتقدم من هناك محمد بن عبد الله بن معضد النيادي على رابع المراكز. اما في خامس المراكز والتواجد لعبيد بن راشد بالشاوي الغفلي في هذه الاثناء وفي هذا التقدم في هذا الحضور مع هذه الكوكبة الكبيرة من الاسماء الكبيرة ومن الشعارات الخطيرة التي لها انجازات كبيرة في عالم سباقات الهجن العربية الاصيلة. على هذا الميدان وعلى ارضيتنا هنا في ميدان الشعب اي ميدان اللبسة، ولكن بعد معكم مع التقدم، بعد معكم على الصدارة على الزعامة مطر بن محمد المسافري. ما شاء الله هو من يفتتح هذا الشوط ويسافر بنا على هذه الاندفاع على هذا التقدم. مطر بن محمد المسافري على اول المراكز. ثاني المراكز هنا الحضور سعيد بن خليفة بن هيلة الاجتبي هو من يحضر مع هذا الشعار ليقدم لنا هذا الابداع بهذا التقدم على ثاني المراكز. ثالث المراكز من هنا تواجد علي بن راشد بن خليفة الجاري على ثالث المراكز. اما في رابع المراكز من هناك مبارك بن سلطان بن رفيسة الاجتبي في هذا الحضور وفي هذا التقدم المميز. نداؤنا الاول بهذا الحضور، نداؤنا الاول ينتهي بهذا التقدم بهذا الانجاز الكبير مع هذه الشعارات وهذه الاسماء الكبيرة التي تخطو خطوها للحصول على شرف الناموس. ولكن دعوني مع المقدمة، اتوني بالصدارة. المسافري هنا هو من يتقدم، هو من يحضر مع اول المراكز مطر بن محمد المسافري. الله الله الله، الابداع حاضر، الابداع قادم على اول المراكز. ثاني المراكز من هنا سعيد بن خليفة بن هيلة الاجتبي على ثاني المراكز، وايضا الوصول والقدوم لعلي بن راشد بن خليفة الجاري على ثالث المراكز. الجاري ناوي ثاني المراكز يخطفها الجاري، ولكن ايضا هناك خطورة. عبيد بن راشد بالشاوي الغفلي ايضا يسجل التواجد، ايضا يسجل الحضور، ولكن المركز الاول محفوظ المسافري. الله الله الله، ما شاء الله، الامتار الاخيرة امتار اللوامر والعصا في الابطان ما قالوا لا شيء. هناك الحضور مطر يأتي بالخطر. شوف اللي جاي الشاوي، شوف اللي جاي عبيد بن راشد بالشاوي الغفلي، ولكن مطر يأتينا بالخطر على اول المراكز، يطير على اول المراكز يحضر. اذا تانينا والناموس ومشكور على هذا الاداء. مطر بن محمد المسافري على اول المراكز. ثاني المراكز عبيد بن راشد بالشاوي الغفلي. اما في ثالث المراكز علي بن راشد بن خليفة الجاري
رابع المراكز مبارك بن سلطان بن رفيسة. تبي تهانينا؟